والجماهير لا تستطيع أن تصبر أكثر، واللاعبون لا يستطيعون الانتظار أكثر. شوط إضافي ثاني للتاريخ، الأبطال وحدهم يكتبون التاريخ، يصنعون التاريخ. العراق بطلا لخليج 25 في البصرة للمرة الرابعة في تاريخها، وستجد طريقا لشفاء جراحك التي ظننت أنها لن تشفى أبدا. احتفل يا عراقي، اصرخ يا يونس، مناف يونس من أوصلهم إلى البطولة الآن. احتفل يا محمود، احتفل يا عراقي. العراق بطل من ذهب، بطل من ذهب يعود مرة أخرى. لا يكتفي بالبطولة، لا يكتفي بسيناريو نهائي عادي، لا يكتفي بتسجيل هدف، يعود من الباب الكبير، يعود مرة أخرى العراقي. لا.